السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، كيفكم شو اخباركم اصدقائي؟ ان شاء الله بخير. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم فيديو رح نكرر فيديو قديم مر عنا بالقناة، ولكن اليوم رح نذكره بطريقة أخرى. رح نصنع مع بعض صابون بزيت الزيتون ولكن بعطر الغار. رح نحط نسبة زيت غار فيه ضمن التركيبة، فرح نصنع شيء قريب وشبيه بصابون الغار. رح نصنعه على الطريقة الباردة ورح نتحاشى أخطاء واجهناها من قبل بالفيديو الماضي. اليوم رح نتحاشاها كلياتها. رح نذكر كيف بيتم صنع صابون زيت الغار الاساسي، رح نذكر كيف بيتم تلوين صابون الغار بالطريقه الحقيقيه، وكيف بيتم احيانا تلوينه بالطرق التجاريه الموجوده المتبعه في الغش. فرح نتطرق لكل هالمجالات ونذكرها، ونذكر كيف بيتم تصنيع الصابون بشكل عام. رح نذكر كل هالشغلات وكل التبعات التابعه لها. فمثل العاده اذا انت جديد على القناه لا تنسى تشترك بالقناه وتحط لنا لايك على الفيديو لينتشر لاكبر عدد ممكن من الاشخاص ليشوفوه ويستفادوا منه. ويلا بلش الفيديو مثل العاده بعد الفاصل. Audio Jungle. Audio Jungle. إذا رح نبلش مثل العادة مع النسب والمقادير اللي عنا إياه هون. رح نشرح مع بعض كيف طريقة التحضير. أول شي رح نحتاج للماء. جبت أنا هون ماء مقطر، جبت منه 380 ميلي من الماء. حسبتها بنسبة ما يعادل 35% من حجم الصابون حجم كامل، طلع معي 380 ميلي ماء. جبت ماء مقطرة. ثاني شي عندي هون زيت الزيتون. أنا هون جبت هالمرة زيت زيتون أصلي إن شاء الله. جبت منه 600 ميلي أو 600 جرام. ثاني شي هون جبت زيت نواة النخيل، جبت منه 200 جرام. وزيت جوز الهند كمان جبت منه 200 جرام. وزيت بذر الغار عشان يعطيني رائحة واللون جبت منه 50 جرام. وحسبت هالنسب كلياتهم الزيوت الموجودة عندي على البرنامج. حاسبت الصابون باعتبار وجود 5% من الزيوت الغير متصبنة، ضفتها كإضافات انه تضل موجودة 5% نسبة زيوت غير متصبنة في الصابون عشان تعطيني نعومة وطراوة. فطلع لا بحتاج لهم 145 جرام ونص من الكوستيك او هيدروكسيد الصوديوم او الصودا اش حسب التسمية. فوزنتهم انا هون. وهلا راح اقوم بعملية التحضير مع بعضنا البعض. فيلا نبلش. اول شيء انا هون راح اجيب كميه المي وراح اضيف فوق منها هيدروكسيد الصوديوم. كثير في ناس انتقدوني بالفيديو الماضي انه ليش ضفت هي، ولكن هي هون راح اضيف هيدروكسيد الصوديوم فوق الماء، لان نكون حذرين بالاضافه انه هو عباره عن تفاعل ناشر للحراره، وبنفس الوقت الغازات والابخره الناتجه ابخره مخرشه ومؤذيه للمجاري التنفسيه. فلازم يكون المكان مهوب جيد كثير منيح، ونحرك بشكل كثير منيح نضمن الامتزاج. وبنفس الوقت نضمن هون الوعاء اللي عندي اياه يكون مقاوم للحراره، ورح تنتج لي حراره كثير عاليه خلال عمليه التحريك. وانه عمليه حله عباره عن عمليه ناشره للحراره بشكل كثير كبير. فرح حركه حتى يذوب بشكل كثير كامل ويبرد عندي شوي المزيج لتصير حالته تقريبا 60 درجه مئويه، ونرجع نكمل باقي عمليه التحضير. خليكم معي. اذا انا بينما يبرد هون عندي المزيج من المي والكوستيك بعد ما حليتهم حتى استنى حتى يبردوا شوي. فانا هون راح اجيب وعاء كبير احطه على سخان عندي اياه مع محرك، او فيني احرك تحريك يدوي، ولكن وجود سخان يكون احسن. فيني اسخن على الغاز مباشره. فراح اسخن الزيوت اللي عندي اياهم حتى تصير درجه حرارتهم تقريبا 60 درجه مئويه، حتى يصير في تجانس بين الكوستيك والزيوت اللي عندي اياهم، وعشان تبدا عمليه تصبهم بشكل كثير منيح. فراح اضيف الزيوت اللي عندي اياهم. اول شيء زيت الزيتون ال 600 جرام كلياتها، وزيت نواة النخيل 200 جرام. هلا انا ليش ما قمت بتصبن فقط بزيت الزيتون فقط على الحل؟ لانه زيت الزيتون لحاله اذا قمت بتصبنه فراح تكون الصابون اللي عندي اياه طري واحتاج لوقت كثير طويل حتى يتصلب عندي الصابونه. بينما اذا ضفت انا زيت النخيل وزيت جوز الهند اللي عندي انا هون راح اضيفه كمان 200 جرام، فانا هون راح احصل على صابون قاسي ومباشره ثاني يوم راح يتصلب عندي الصابون ويكون اللوح جاهز، وفيني استخدمه خلال اسبوع واحد فقط من بعد العمليه اللي عندي اياها. فراح اقوم بتحريك بسيط تصير في تجانس، وراح سخن لدرجه حراره تقريبا 60 ل 70 درجه مئويه. بعدين يكون المزيج كمان تاع الكوستيك يكون برد عندي كمان صار تقريبا 60 70 درجه مئويه. بعدين حتى تضيفهم مع بعضهم البعض. زيت بذر الغار راح تركه لاخر شيء، ما هلا راح اضيفه. فهلا راح سخن هذا المزيج واستنى حتى يبرد ذاك المزيج عشان نضيفهم مع بعضهم البعض. فخليكم معي. اذا هلا هون بعد ما سخنت عندي الزيوت وبرد عندي شوي تقريبا محلول الكوستيك. طبعا للسلام والامان يفضل تلبسوا كفوف تحطوا كمامه اثناء عمليه التصبن. فراح اقيس الحراره عندي هون. حراره المزيج هذا تقريبا اذا شفنا الحراره تقريبا فينا نقول 55 ل 60 عم ترتفع لسه. اذا ملاحظين الحراره اذا ملاحظينها ولا لا.
تقريبا صارت 60 هون الحرارة. بنفس الوقت انا اقيس هون الحرارة، رح الاقي الحرارة تقريبا كمان عندي اياها يعني تقريبا 60 كمان، يعني صار فينا نقول الحرارة بين المزيجين صارت متساوية بشكل كتير كبير. فهلا بخفف التسخين حتى يكون الحرارة يعني ثابتة عندي، ما ترتفع أكثر من 70، ما بدي أرفع الحرارة أكثر من 70 درجة. وراح أقوم بإضافة محلول الكوستيك فوق الزيوت اللي عندي إياها بشكل كتير بطيء وشوي شوي مع التحريك طبعا المستمر. انتم ملاحظين أول ما بلش ضيف فالتصبن بلش يصير عندي وبلش يتحول لون المحلول للون الحليبي الأبيض، فراح أضيف شوي شوي طبعا مع التحريك. طبعا اذا ما عندي محرك كهربائي ففيني احرك بايدي ما في اي مشكلة. وبلش بالاضافة. اذا حسيت المزيج صار كتير تقيل ففيني احرك بايدي بواسطة القضيب الزجاجي او اي معلقة عندي اياها. انتم ملاحظين هون المحرك المغناطيسي ما تحرك معي، فراح اوقف التحريك المغناطيسي واحرك بايدي. خليكم معي. هلا هون شلته من على المحرك، شلت من على التحريك التسخين. اذا لاحظت انه الحرارة عندي انخفضت ففيني ارجع اسخن، ولكن الحرارة رح تضل ثابتة حتى تبلش التصبن كله يصير عندي تام. راح اضيف كمان الكوستيك كل الكمية. راح اقوم بعملية التحريك اليدوي. يفضل يكون التحريك سريع، كل ما كان التحريك اسرع بصير التصبن عندي اياه بشكل اسرع، وحتى يتجانسوا عندي المواد بشكل كثير تام. فرح احرك بشكل كثير منيح حتى يبلش عملية التصبن عندي اياها. راح احرك انا هيك بشكل متواصل لمدة ربع ساعة كاملة، وبعدين ارجع لكم يكون صار تصبن عندي، فضروري عملية التحريك. فرح احرك ربع ساعة تقريبا وارجع لكم، فخليكم معي. اذا بعد ما انا حركته مدة ربع ساعة متواصلة مثل ملاحظين كيف صار القوام، صار ثخين طقل القوام مع انه لسه درجة حرارته عالية، والتصبن بلش عندي، صار الاثر تصبن عندي. هلا راح اضيف عليه زيت بذر الغار اللي عندي اياه. انا جبت زيت بذر الغار وليس زيت الغار لانه بيكسب لي اللون والريحة، بصير عندي 2 بواحد، بينما لو جبت بس زيت الغار فهو راح احصل فقط على العطر. هلا هون هذا لا يعتبر صابون غار، وانما صابون بزيت الزيتون وزيوت اخرى مضاف له زيت الغار كريحة كرائحة، ولا يعتبر صابون غار اصلي مثل الموجود بالسوق. صابون الغار الاصلي بيكون عبارة عن ناتج عن تصبن زيت الغار مع زيت الزيتون، وبيكون سعره كتير غالي وتكلفته مرتفعة، لانه زيت الغار عمليا زيت من الزيوت اللي كتير غالية، وبيحتاج لوقت عالي مشان يجف عندي. بيحتاج مثلا لمدة احيانا 10 شهور ل 12 شهر حتى يصير تصلب عندي وتصير الصابونة جاهزة. بينما بهالطريقة انا هون حصلت على الزيت على صابون بجودة كتير عالية بسبب الخواص المستخدمة منها. زيت الزيتون بنسبة كتير كبيرة، زيت جوز الهند، زيت النخيل بيعطيني كتير خواص، وقوام الصابونة كتير حلوة. وبنفس الوقت انا حصلت على رائحة الغار اللي بدي اياها من زيت بذر الغار، وحصلت على صابونة خلال اسبوع واحد فيني استخدمها، ما بحتاج لعدة اشهر مثل صابون الغار الموجود عندي، بحتاج لشهور كتيرة حتى استخدمه. فهلا رح قوم بتحريك ومزج كتير بسيط وسريع، وقوم بعدين بعملية صبه بالقوالب. فرح حرك مدة تقريبا 5 دقائق وارجع لكم، فخليكم معي. بعد ما حركته بشكل كتير منيح، هلا بهالمرحلة انا فيني اضيف عليه صبغة زيتية مثلا باللون الاخضر اذا حابب اصبغه، او في بعض الناس تلونه باكاسيد الحديد حتى يعطيني اللون الاخضر لإله، وبعد فترة يتأكسد يصير لونه على اصفر او بني مثل ما موجود بصابون الغار الاساسي. فهلا رح قوم بصبه ضمن القوالب اللي عندي اياهم. انا هون جبت مثل شايفين انا هدول من القوالب اللي عندي اياهم، راح صب الكمية اللي عندي اياها. بسم الله. راح صب نصها هون ونصها هون. زي مثل ما تكونوا شايفين هاي الصابون انا بعد ما صبيته بهالقوالب راح اتركه مدة يوم او يومين حتى اتأكد انه صارت عملية تصبن وصار السمك عندي القوام، صار القالب سميك، صار فيني اقطعه، صار قالب ناشف، صار فيني اقطعه. بس ليصير فيني اقطعهم فراح اقطعهم طلعه من القالب وتركهم لين يشوفوا بالهواء لمدة اسبوع كامل حتى يصير عندي التفاعل بشكل تام التصبن، وما يصفى اي نسبة كوستيك غير متصبنة.
فمثل ما حكينا رح تركهم لبكره او بعد بكره حتى ينشفوا، واحسن نقطع الصابون بعدين نطلعه من القوالب وتركه حتى ينشف بالهواء. فرح نقوم بالعمليه بعدين نشوف بعدين شو بصير معنا، فخليكم معنا. اذا هي بعد ما مضى على الصابون تقريبا 12 ساعه، ثم ملاحظين صارت صلبه وفي مع شويه طراوه. هلا صار فيني قسمها حسب الحاجه، انا رح اقسمها لعده قطع بواسطه السكينه بالطول وبالعرض حتى احصل على الشكل اللي بدي اياه، وخليها حتى تنشف تكمل نشفانيتها بعد ما اقسمها. لانه هلا رح اقسمها لانه بعدين بعد فتره من الوقت يوم تاني يجوز ما احسن اقسمها لانه بتصير قاسية كتير، فراح اقسمها هلا وتركها حتى تنشف كمان لمدة يومين تانيات، وبعدين نحاول نطلعها من القالب وتركها اسبوع كامل معرضة للهواء. اذا بالنهاية هذا هو الصابون بالاخير اللي حصلنا عليه. مثل ما شايفين قوامه كيف متماسك. هي طبعا بعد فقط 3 ايام من عملية تصنيعه، يعني لسه ما نطرت عليه. لسه الاستخدام رح يكون عنا بعد مدة اسبوع لاسبوعين تقريبا. طب ليش انا رح احتاج هالمدة؟ اولا لانه زيت الزيتون هو بيحتاج فترة كتير طويلة حتى يتفاعل بسبب بنيته ونسبة الاحماض الدسمة الحرة الموجودة فيه القليلة اللي بتكون. طبعا زيت الزيتون بيختلف درجة تصبنه والفترة اللي بده يحتاجها حتى يتصبن حسب نسبة الأحماض الدسمة الحرة الموجودة فيه. مثل ما مسميين احنا باللغة العامية بقولوا مثلا الأسيد تبع الزيت عالي أو كتير، فكما كان أسيده عالي فهذا بيسرع من عملية التفاعل اللي عندي إياها. وبنفس الوقت كما قدم الزيت اللي عندي مدة أطول بصير الأسيد تبعه عالي بصير يتفاعل بشكل أسرع. طيب بالنسبة للون هلا كيف بيتم تلوينه أحيانا بالعادة؟ هلا أولا بيتم استخدام زيت زيتون، ولكن بيتم استخدام زيت الزيتون المستخلص من البذور والبقايا تفل الزيتون، اسمه زيت تفل الزيتون أو زيت شفت الزيتون. هو بيستخرج من بعد ما ينعصر الزيتون البذر والشيء الناتج منه بياخذوه بيستخلصوه مستخلصات عضوية، بيستخرجوا منه الزيوت الباقية بتكون ريحته غير ريحة الزيت العادي ولونه أخضر غامق جدا، هو اللي بشكل لي اللون الأخضر للصابون اللي عندي أو صابون الغار. وشي تاني في بعض الاشخاص بنسبة الغش بيحطوا فيه اكاسيد الحديد اللي قلنا عنهم، هي بتلون لي لون الصابون باللون الاخضر باللون الاصفر الموجود بالصابون المغشوش. الشغلة تانية هلا هذا نحن مساوينا فيكم تعتبروه صابون بزيت الزيتون ولكن بعطر الغار، بينما صابون الغار الاصلي بيتم استخدام زيت الغار ضمن التركيبة بنسبة عالية وكبيرة مع زيت الزيتون، وبيحتاج مثل ما قلت لكم لفتره طويله حتى يجف، تحتاج احيانا تقريبا لسنه حتى يكون عندي صابون متماسك بهالقوام. فيكم تقولوا سويت انا صابون بزيت الزيتون ولكن سرعت العمليه بالاضافات الثانيه والزيوت الاخرى حتى يتشكل عندي القوام الصلب بسرعه اكبر، وبنفس الوقت عطرته بعطر الغار، يعني فيني سويت انا صابون زيت الزيتون بعطر الغار. فبس هي الاضافه وهي التنويه حبيت نوهكم عليه حتى تعرفوا الفرق بين الصابون الغار والصابون اللي صنعناه. وبس هذا هو كان الفيديو اليوم، بتمنى يكون عجبكم الفيديو. مثل العاده اذا انت مشترك جديد لا تنسى تشترك بالقناه وتحطونا لايك على الفيديو نوصل اكبر عدد ممكن من المتابعين. وكنت معكم انا الكيميائي ابراهيم بيطار، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.